سلام كما يصنفوا تافتواتن كبراتن تخاتاتل تددوي تي في نساع زدالنا لكم حصرتن وانا زيناتات زينا لكم قريبنا لنا كتكتاتلنا عدمنايو بقندي ارسنه طلتاتهم كنفلم اوردا على قرارو طابع حقفن انبات صعدي تسرح حولت سماعتها تግራይ تمرقوا لالي 3 بليون بر لقاح نفطر عدل سراح كم زتوهابم بيرو تكنيك نمويان فترة عدل سرحان تقرأي قليتهم شامبيونا بشكليتا غلتشنا عصر شوعتنا متمرت اللي تدك تبعاتيو بعاوت بشكليتنيا تخلت اقاي كابغان تاترانس إثيوبيا تزازيبهم حبرات هاقرات إيران بومباز سرح يورانيوم كتما عبل كم تخل قليتو ناب زرزرو سيرنا لنا مسألة توزيناتات بينيا محدش سنايم كتتال أوردا لعلي قرارو طابع حقفن انبات صعدي تسرح حولت سماعتات تግራይ تمرقهم أبزوبا سمين معراب تግራይ وردا لعلي قرارو طابع حقفن انبات صعدي تسرح حولت سماعتات لومي بقل تمرق لهم زي مذكرتا جغانو سماعتات زخونا حولتي بلعلوتا مر حيلتات صدتا تግራይ تغدالاي حيل سلاسي ግርማይ تغدالاي يوحانس ولد جورجسن تغدالاي مغبي حيلنيو تمرقو زلهم جغنا سو تغدالاي حيلو مرآيام رجيت كيو زلخ مريت انتاي مخان تتفلت اسنتاي كون مبالكيلو كمز ملسلن زنقرلن عباي حافت حيلو من عدو سو تغدالاي برحانة مسكلن ويزرو عملو سور آياون عبت مرقا ترخيبا مكتل جزيو محدار تقرأ اي تماني لاسفا بومبر ودب حوحات دكتور دبرتين قبر ميكيل كوميشن حربنياتا تقرأي تغدالاي ناصر ممحرن كالوت قدماتا غاشن اب اقر تحولتي حقف عن بواد مانبيروم لالي 3 بليون بر لقاحن فترة عدل سراح كمزتوهابه بيرو تكنيك نمويان فترة عدل سراحن تقراي قليتهم لالي 3 بليون بر لقاحن فترة عدل سراح كمزتوهابن 85 مئتاوي تلقاح كملس كمزخالن دما بيرو تكنيك نمويان فترة عدل سراحن قليتلهم كلات زمرحو فترة عدل سراح نحويتن داقمن تتن تقراي بزول مري حساب مدرخ تقلال مررحا زوبا وردا كوليجاتن محاور تكنيك نمويان فترة عدل سرحان تخايديوم مكتل خلافي بيرو تكنيك نمويان فترة عدل سرحان ايتم ولا برهم اتمدرخ زبقا حيل السب اب مفراي جنزاب ام معباين اب حويتن داقم هنتتن تقراي زلعالة قده كم زهلو ارديوم عمتاو قمقام فتاة مسرحة بيرو زقربو دايركتور لمعاتاو تلمن بجتن تبيرو ايت تسفيا حانس قبر ميكيل زعانو نبرتا متقان كاب كوليجنا بولي تكنيك كوليج زعابيا كوليجاتن جمجيم كافلوت محاب ديجيتال تكنولوجيا متتتاو مسمداركتا اكالا زغبر ركباتن حاجزاتن يلو دما ابتبصحنت كوليجاتن استرايو صبوقات سرحاتن دخمتاتن مصنعتاو صحف اقريبهم مسفحفح كوليجاتا مفتار عدل سرحن منكاي سدتن زلعال اجام كم زلون ابزمداي اطناخير كم سرح كم زدلنون حبيروم حسرت بجت زي معوري أودا دبا بوليتيكاو زي مرققان كالو تساقماتن نسرحاتهم محلخاتات كم زخونون عبت مدرخ تقليتو شامبيونا بشكليتا خلتشن 10 عامة مرات اللي تدك تبعاتيو بعاوت بشكليتنيا تخلت ساقاي كابغان تاترانس إثيوبيا تزازيمو جنا كاب جمارو استفلاليو تقدادمتي فاليوم نمخارز موكورلو ازوددر عبتن فلاموت حموش تزورات نابتشعات تقدادم تزلو واغوجلون كمرحوا جميروم كابتا زنبرت قدامي تغوجل دما كلت بشكليتانيات فاليوم بمخاد نخلت تزورات كمرحو دحر مصناح كابتم كلتون تقدادا ماي غانتا ترانس إثيوبيا زخونه غبرمتن غبر እግዚአብሔር نبينو فاليو بمخاد بلا حد دقيقه اتي افلالاي كمرح جميروم دحر حد زرغن بتمسገን مبراهاتو بزايو تسفون فيلمون زرا ابروخن امانيل حيل ميكيلن تخلت صغاين تمرح زنبرت كاليتو غوجلم اتي افلالاي ناب 33 سكوند اصبيبو بزح كيصنحون بتمسገን مبراهاتو نات سحبت نغبر مدينار كيبا غعزوم بحدا قصلو اتي زروون نامزام غصمرحم اموداتا قصبتا فولاتاونا بعل بزايو تسفو تمسገን مبراهاتو فيلمون زر ابروخ تخلت صغاين غبر مدين غبر እግዚአብሔርን ኮነም دول مستدوله نبين فولي زخده تخلت صغاي دحرين زنبرو بشكليتنياتات ادل كيهابوم بينو كمز جمرايو بين وديوام تخلان استمدبه 120 كيلومتر نمزام 3 ساعات 50 سكند اندما وديلوم
بزايو تسفو كفابريكا سيمينتو مسوبو كالأي قبر متن قبر زقابير كاب ترانس إثيوبيا سالساي فيلمون زر أبرو كاب سرحات نقدو قنار رابعي تمسقل مبراتو كاب غانتا مغالة 7 درتا حامشاي بمخوان وددروم زازيمام زيناو تايم حبرات هاقرات إيران بومباز سرح إيرانيم كتمعبل كم تخيل قليتهم إيران دحري أوارح بومباخ سرح زخيل إيرانيم كتمعبل كم تخيل حلافي تقوزازاري نيوكلير حبرات هاقرات قليتهم حلافي أغراوي إيجنسي آتوميك ساعات رافائيل غروسي أمريكا بزحلف سومن أبسلست بوتاتات إيران زكايدتو متكعتي كبيد كوانتنا برم دمساس عنوات جن كم زي صعبئيو قليتهم زدما مستي دونالد ترامب نيوكليساو تكالات إيران مولو بمولو تدمسيسو زبولو ززارريوم غروسي أبزحابو مقلتي بقلت خزارة من تخوينة حدا سبكا كلو نبريا نبرا خوينون منم يلنن كبل أي كإلن يلوم إسرائيل إيران نيوكليساو توار نمسرح قريبا لا بموبال بعصر 3 سنة قوازرا فرنجي أبتاقر قبل الزركبون نيوكليساون وتدراون بوتاتات متكعات فلت إمام أمريكا دحران أبتي متكعات بمتنبار قبل 3 نيوكليساو تكالات إيران مالتوون فوردو ناتانزن إسفاحانن دبديبام كابشو جميرو دما اتحق أنيامت أنايت عنوات جنا نصوراي كونن زلوم غروسي CBS نيوس هابزخابو مقلتي تهران دحري أواره حيدات حمبرتي نتاقي ويكعا سنتريفيغاوي حيل زلوم يورانيوم زما عبلون كلو واكم زخل قليتهم أحقراوي إيجنسي آتوميك ساعات IAEA نيكلوساوي عقم إيران جنا كقتل كم زخل زحابره ناي مجمرت أكالاي كونن أفلما ناي سومن جمجام سليا بينتاغون اتمتكعات أمريكا نتمم عبال نيكليرن أوارح تراين دحريت كم زمالسو أرقاقيتو ترامب نزي مجلسي بقطع عمل سيبولو نيكلوساو مدبرات إيران ملء بملء كم زعنوه بمئواج نمعكنا زينا دما اتياب تاريخ حدا كاب عوتات وطاداو متقعتات نمن ناس زقبر فتنا كبل وقيسو عبزق زيزي إيران إسرائيل تقصدو كبلا تسمامعنا اللوام ترامب جن إيران ممعبال إيراني من عبز الشغل درجة كتعبيو كمتخل سللا وحبريتان ترخيبو داق ماين متقعا كحسبو المخانو آتنكيغم إيران نبعلا كساب كندي عنوات كم زوردا تغاراج أو حبريتاتاتيا تسدد زلام لعلوي مرحى إيران آيات الله علي خاميني زحالف حاموس عبز اسمعو مدره اتيز تفنو اللو متقعتات وطيتاو كم زينا برخ قلز كلو منستر قدات وطاي عباس الراقي چگن لعلن كبيدن قدات كم زبتح حابيرو إيران مساهقراو إيجنسي آتوميك ساعات عبر اسيزتان حازي صبوغ زمدنا بايتوا عبز حالف ربع مستيطوغا تار أكال ركب كوكوارز دحر موسانو داغماي زبا سخوين اللهم إيران أهقراو إيجنسي آتوميك ساعات مس إسرائيلن أمريكان كم زوغنيات خصص أمريكان إسرائيلن اتتكال تقاطر حبرات هاقرات عبز حالف ورحي تهران ممعبال نيكلوساو أطوار دون مبال نزاعت وطو على فريساد حر مبالو متكعد كم زفتسمين زقلتام إيران نيكلوساو مدبا سلاماو مخانون نسيفيلاو أقلقلوت راي كم زو علن يادمات موجود إيران مستقالو مسرح كوان تحنقدت غروس يجن حجون مستيران كزرارب تسفا كم زلو وقليتو مس إيران كزراربن آتو كروكبون ألني دحرتي وتدراو متكعتي نبار فتح كدلين نايو زدما ديبلوماسيا فتح تراي كخون زخل كبل قليتو بمسرتتي أب كلتشن عصر تحموشتن مس حيالا حقرات على مستقبر سمع نيوكلير إيران لأل 3.6% يورانيوم كتمع ولا يتفقد اللان زدمان نقداو ممنشوي نيوكليساو تعزد اللي درجايو بتوسخي أب فوردون عصر تحموش عامتات زخونة مسرح ممعبال كي تكايد تنقيروام يخورن بر ترامب أب كلتشن عصر شومن تنقوازرا فرنجي أب قداما إبرا سلطانو نتسمع قديفوو إيران نيكلوساوي بومب نخيت سرح زعقت أخل سرح كم زي قبرت بمحبار اقدا أمريكا نابوت وكم زمالوس وقليتو إيران نتحقتات بفلاي دما بزعبا من معبال زملكة تحقتات بزيادة بمتحاس من لا شيبا أبكلتشن إسران حادن أفوردو داقما يورانيم من معبال ونجميرام أهقراوي إيجنسي آتوميك ساعات إيران تشعات نيكلوساو بومباتات كسرح زخل أخل 600 تاويد زمع عبال يورانيم كم زلوا قليتو مباركس فتواتن كبراتن خطاتل تدلوي تيبي نسعى زدالنا لكم زيانات نزي أمي مسلو سلتم كتالكم عمسجينا وخالوت كساون درافة سلسلنا ينعرفو